شاهد: ثنائية كريستيانو رونالدو تقود النصر للتتويج ببطولة الأندية العربية بعد الفوز على الهلال. قاد النجم البرتغالي كريستيانو رونالدو فريقه النصر السعودي للتتويج ببطولة الأندية العربية لكرة القدم كأس الملك سلمان بعد الفوز على غريمه التقليدي الهلال بهدفين مقابل هدف في نهائي البطولة التي اختتمت منافساتها في السعودية اليوم السبت. ونجح النصر في التتويج بالبطولة للمرة الأولى في تاريخه، فيما عجز الهلال عن تحقيق اللقب للمرة الثالثة بعدما سبق له تحقيق ذلك عام 1994 و95. وتقدم الهلال عن طريق البرازيلي ميشيل ديلغادو في الدقيقة 50 قبل أن يدرك كريستيانو رونالدو التعادل للنصر في الدقيقة 75. وأكمل النصر اللقاء ب10 لاعبين بعد طرد مدافعه عبد الإله العمري في الدقيقة 71. وانتهى الشوط الثاني للمباراة بالتعادل بهدف مقابل هدف ليتم اللجوء إلى شوطين إضافيين. وفي الدقيقة 8 بالشوط الإضافي الأول سجل رونالدو الهدف الثاني للنصر ليمنح فريقه اللقب. جاء هدف التقدم للهلال في الدقيقة 50 عبر ميشيل ديلغادو الذي تلقى كرة عرضية من مواطنه مالكوم داخل منطقة الجزاء ليوجهها بضربة رأس في الشباك. وتعرض عبد الإله العمري مدافع النصر للطرد في الدقيقة 70 بعد تدخله مع مالكوم، حيث كان الحكم قد أشهر البطاقة الصفراء أولا قبل أن يلجأ لتقنية حكم الفيديو المساعد يعني الفار ويقوم بإلغاء الإنذار وتحويله إلى طرد مباشر. ونجح النصر في تسجيل هدف التعادل عن طريق رونالدو في الدقيقة 73 بعدما تلقى كرة عرضية من سلطان الغنام من الجهة اليمنى ليضعها في شباك العويس، قبل أن يعود رونالدو لتسجيل هدف الفوز للنصر هدف اللقب في الدقيقة 8 من الشوط الإضافي الأول بضربة رأسية قوية من داخل منطقة الجزاء. هكذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. شكرا لكم على المشاهدة والدعم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء.